تخيل ان عندك بضاعة في المخزن جاهزة انك تبيع منها في اي وقت، بس البضاعة دي هتفضل عندك وانت مش هتدفع تمنها الا بس لما تبيعها. طب ازاي ده ممكن يحصل؟ ده اللي هنعرفه في دورة الامانة او ما يسمى بالكونسايمنت سايكل. في السبلاي تشين دايما بيبقى عندنا معادلة صعبة، عايزين البضاعة تكون متوفرة عشان البيع ما يقفش، وفي نفس الوقت مش عايزين نربط كاش كتير في بضاعة ممكن تقعد ما تتباعش بالشهور. هنا بقى بيظهر قوة الكونسايمنت كحل بيوازن بين احتياجات المشتري والمورد. ببساطة كده خلينا نضرب مثال. شركة أدوية بتنزل منتجاتها وتحطها في صيدلية، بس الصيدلي مش هيدفع تمن البضاعة، لكن هيحاسب الشركة بس على الأدوية اللي اتباعت للجمهور، وأي أدوية تانية ما اتباعتش يقدر يرجعها بدون أي تكاليف إضافية. وبكده بنعرف إن جوهر الكونسايمنت هو الفصل بين حاجة اسمها الحيازة المادية وبين الملكية القانونية، بمعنى إن البضاعة فعليا موجودة في مخزنك بس على سبيل الأمانة، لكن الملكية بتفضل للمورد والدفع بس بيتم لما البضاعة تتباع. طب ليه الشركات بتلجأ للنظام ده؟ بالنسبة للمشتري أو الباير، الميزة الأكبر هي عدم تحمل تكلفة المخزون، فبالتالي بيحسن التدفق النقدي أو الكاش فلو. كمان بيقلل المخاطر، لأن لو الطلب اتغير يقدر يرجع البضاعة للمورد من غير ما يجمد الكاش في المخزون. ومن ناحية المورد أو الفندور، بيضمن تواجده في السوق وإن البضاعة متاحة في المكان اللي البيع بيحصل فيه. وفي النهاية النظام ده بيخلق شراكة بين الطرفين على المدى الطويل. عشان نفهم النظام ده بيترجم ازاي على ساب، لازم نفرق بين الاون ستوك والكونسايمنت ستوك. في المخزون العادي اللي هو الاون ستوك، الملكية بتبقى لشركتك بالكامل. اما في الكونسايمنت ستوك او مخزون الامانة، البضاعة بتظهر كمخزون منفصل وخاص، ولما بتستلمه ما بيبقاش فيه اي قيد محاسبي. نقطة التحول بقى بتبقى هي عملية السحب بين من مخزون الامانة للمخزون العادي. ساعتها بقى الملكية بتتنقل وبينتج عنها قيد محاسبي بيثبت مسؤوليتك المالية عنها. دورة الكونسايمنت بتتكون من 6 مراحل. أول مرحلة بنبدأ بإنشاء أمر الشراء الكونسايمنت BO من خلال ترانزاكشن ME21N. المرحلة التانية استلام البضاعة جودز ريسيت عن طريق الميجو، وزي ما قلنا من غير قيد محاسبي. المرحلة الثالثة الويزدرول من مخزون الكونسايمنت للأون ستوك، وهنا بقى بيتنقل الملكية والقيد المحاسبي بيتم. المرحلة الرابعة التسوية المالية التلقائية للمورد، بنعمل سيتلمنت من خلال ترانزاكشن اسمه MRKO، وبنطلع ساعتها فاتورة للمورد تلقائية. المرحلة الخامسة بنعمل لو احنا حابين نعمل ارجاع للبضاعة بنعمل ريتيرن عن طريق ميجو. المرحلة السادسة بنعمل بقى من خلالها المراقبة والتقارير، ودي بتتم أساسي باستخدام تقرير MB54. السلسلة دي هتكون الدليل كامل ليك، متقسمة ل10 فيديوهات بتغطي الموضوع من الألف للياء. هنبدأ مع بعض بالنظرة العامة، بعد كده إعداد المورد وإنشاء الكونسايمنت BO، مرورا بخطوات الاستلام والسحب والتسوية عن طريق MRKO، لحد ما نوصل لأشهر الأخطاء الفنية، ايه أفضل الممارسات وايه أشهر الأسئلة في المقابلات. أكتر غلطة بشوفها مع الناس اللي بتبدأ تطبق الكونسايمنت إنهم بيعملوا جودز ريسيت للبضاعة ويروحوا بقى يدوروا على الفاينانشال دوكيمنت أو القيد المحاسبي، بيفتكروا إن المشكلة في السيستم لما بيلاقوش حاجة. وزي ما اتفقنا الاستلام بتبقى حركة مادية بس، لكن الساب مش بيرمي قيد محاسبي غير لما بنعمل حركة الويزدرول ونسحب بقى البضاعة دي فعليا. كده احنا فهمنا الصورة الكبيرة. الفيديو الجاي بقى هنفتح الساب ونبدأ نطبق أول خطوة عملية، ازاي نعمل كونفيجريشن للمورد وازاي نعمل كونسايمنت انفو ريكورد. أشوفكم الفيديو الجاي.